بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. إنا أنزلناه في ليلة القدر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. وما أدراك ما ليلة القدر. سبحان الله سبحان الله. واجب ليلة القدر خير من ألف شهر. سبحان الله سبحان الله. تنزل الملائكة والروح فيها سبحان الله بإذن ربهم من كل أمر. سبحان الله. سلام هي حتى مطلع الفجر. واجب. آمنت بالله صدق الله العظيم. سبحان الله.